السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المثلث الأصفر. معنا هنا في دائرة باللون الأزرق كما نرى، معلوم نصف قطرها 4 سنتيمتر، وطبعا هنا مركز الدائرة، وموجود في مماس من الخارج مع مماس آخر التقوا في نقطة، عملوا زاوية هنا، زاوية باللون الأزرق ألفا. وفي هنا خط هنا مماس أيضا من الدائرة عمل لي هنا مثلث، وزاوية ألفا هنا بتساوي زاوية ألفا هنا. فأصبح معانا هنا المثلث اللي باللون الأزرق ده، اللي باللون الأصفر، المطلوب إيجاد مساحته. وعندك هنا المسافة من النقطة هنا الألفا لألفا، زاوية ألفا إلى زاوية ألفا الأخرى، المسافة هنا في الأسفل بتساوي 9 سنتيمتر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نضع الأحرف هنا على الشكل المتواجد معانا. هنسمي هنا النقطة دي B، وهنا النقطة هنا A، وهنا النقطة دي اللي موجودة هنا هتكون C، والنقطة دي هتكون D، وهنا النقطة دي برضو هنا سميها E. فأصبح معاك المثلث المطلوب إيجاد مساحته ABC. هذا المثلث مطلوب إيجاد مساحته. طبعا هنا عندنا في مركز الدائرة هيكون برضو دي النقطة دي هنسميها O. هنا هنيجي من النقطة A، هنا هنسقط عمود، هنا هنسقط هنا عمود هيكون أسفل كده. هيعمل طبعا العمود بيعمل زاوية معروف إنه بيعمل زاوية قايمة. هيبقى هنا زاوية قايمة، والعمود بيكون القايمة على الطرفين. جميل، يعني الزاوية دي 90. الزاوية اللي هنا موجودة هنا هتكون ألفا. ونسمي النقطة هنا نقطة F. يبقى F هنا عمود أهو كما نرى. فأنشأ مثلثين كما نرى، مثلثين هنا. هتلاحظ إن المثلث ده قائم، وهنا زاوية ألفا. يبقى الزاوية دي هتكون لازم تبقى بيتا، لأن ألفا وبيتا بتكون مجموعهم 90، وهنا 90، يبقى المثلث كله 180 درجة. وبالتالي نفس الشيء في المثلث اللي على الجانب الأيمن هيكون هنا ألفا، وهنا الزاوية اللي فوق دي هتكون بيتا. فبالتالي الزاويتين دول هيكونوا متساويين. يبقى إذا هنا في عملية المثلثين دول بيكونوا مالهم متساويين تماما. بعد كده هنبتدي ان احنا نصل من النقطة O، نعمل امتداد للنصف القطر اللي متواجد معانا، نكمل يبقى قطر ويعدي يروح للنقطة امتداد هنا، النقطة اللي موجودة معايا هنا. فبالتالي هنا هتنشأ هنا في زاويتين. هتلاقي هنا الزاوية هنا جاما، والزاوية هنا جاما، الاتنين هيكونوا برضو نفس الشيء متساويين تماما. هنا الزاويتين الموجودين دول. طيب هنبتدي ايضا نعمل كمان من مركز الدايرة هنا O. هنسقط هنا نعمل نصف قطر اخر. نصف قطر اخر هنا هيكون ده نصف قطر طبعا، لانه نصف قطر هيكون برضو بيساوي 4. وطبعا ده هنا عمودي، وطبعا معروف ان ده عمودي، يبقى اللي فوق ده عمودي. هتلاحظ هنا 4، وهنا ايضا اصبح ده 4 مماثل له تماما. وهنا نصف القطر مع تعامد هنا مع نصف القطر هنا. طبعا اصبح الشكل اللي نشأ معانا OAFD ده اصبح ده عبارة عن مستطيل كما نرى امامنا. طب انا اللي يهمني مين؟ اللي يهمني المثلث اللي موجود معايا انا، اللي باللون الاصفر انا عايز مساحته. طبعا مساحة المثلث هنا، مساحة المثلث بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع. يبقى دي نصف هنا عندي القاعدة عندي كام؟ القاعدة عندي 9 اهي، في الارتفاع بتاعي اللي احنا جبناه ده ب4. فبالتالي هيكون معايا في 4. نضرب 9 في 4 ب36. نصها كام؟ نصها 18 سنتيمتر مربع. وهذا هو مساحة المثلث. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.